السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على لو سيكل دو سوفر، دورة الكبريت. غادي نعرفوا إن شاء الله لي زيتاب اللي كيكونوا في التحولات ديال لي ديفيرونت فورم ديال الكبريت، شنو هما المتعديات المجهرية اللي عندها علاقة بلو سيكل دو سوفر و لي كاركتيرستيك ديال شاك ايتاب. إذا على بركة الله، أول حاجة غادي نعرفوا هي او نيفو دي سول شنو هما لي ديفيرونت فورم اللي تيكونوا ديال لو سوفر. او نيفو دي سول تنلقاو لو سوفر سو دو فورم، soit une forme minérale معدني أو لا une forme organique عضوي. لو سوفر اللي كيكون سو فورم اورغانيك هو داك لو سوفر اللي كيكون في لي زاسيد اميني بحال لا ميثيونين. الا بقيتو عاقلين هو انه سي ان اسيد اميني اللي كيكون فيه لو سوفر، وكاين اوتر موليكول اللي كيكون فيهم لو سوفر. اذا ملي كنتكلم على ماده عضويه يعني ماده اللي كتكون في الجسم ديالنا ولا عند لي بلونط ولا عند لي فروي اكسيتيرا. دونك الرمز ديالو هو RCH. الوغ لو سوفر مينيرال تيجينا من لي روش و تيكون على شكل سلفور ديدروجين اللي هو H2S. هاد لي دو فورم لي بلونت كنعرفوا بلي لي بلونت كيحتاجوا لي مينيرو، دونك حتى لو سوفر كيحتاجوا ليه، ولكن هاد لي دو فورم امبوسيبل لا بلونت تاكلهم. كنقولوا بلي سو سون دو فورم اللي هما نو اسيميلابل. لا بلونت بوحدها ما كتقدرش تيتيليزي لو سوفر سو فورم سلفور ديدروجين ولا سو فورم اورغانيك. الوغ هنا شنو هو الحل؟ الحل هو غيجيونا دي ميكرو اورغانيزم المتعديات المجهريه اللي قادرين انهم يحولوا لي هاد لي دو فورم، يحولوا لي اون فورم اللي هي اسيميلابل واللي كنقولوا عليها لو سولفات اللي هي SO4 وهنا في هاد التحولات هنا فين تيتصايب ليا لو سيكل دو سوفر. التحولات ديال لو سوفر سو ديفيرونت فورم كتكون ديفيرونت على حساب لي ميكرو اورغانيزم، على حساب لي كونديسيون. و ان شاء الله غادي نتعرفوا على كل ايتاب لا ديفينيسيون ديالها، لي ميكرو اورغانيزم، لي كونديسيون، شنو هما حتى لي كونسيكونس اكسيتيرا. دونك على بركة الله، اول ايتاب غادي نشوفو هي لا سولفيدريزاسيون او لا مينيراليزاسيون، بمعنى ان لو سيكل دو سوفر غنعتبرو انه كيبدا من هاد لا فورم اللي هي لا فورم اورغانيك، سيتادير لو سوفر تيكون داخل مع لي زاسيد اميني او نيفو دي بروتيين. دونك قلنا هاد لو سوفر لا بلونت انكابابل ديتيليزي هاد لو سوفر لي سو فورم اورغانيك. دونك اشنو كيديروا لي ميكرو اورغانيزم؟ كيحولوه لإون فورم مينيرال. دونك اول مرحله في لو سيكل دو سوفر هو تحويل لو سوفر دون فورم اورغانيك سو اون فورم مينيرال اللي هي H2S. دونك كوم ديفينيسيون، دونك عندنا اول ايتاب هي ليتاب ديال la sulfhydrisation ou la minéralisation. Comme définition, c'est une décomposition de la matière organique, c'est-à-dire les acides aminés, conduit à la production de sulfure d'hydrogène, اللي هو H2S. العملية c'est une minéralisation du soufre organique, c'est-à-dire كان عندك في الأول soufre organique ورديتيه minéral, donc c'est une minéralisation. اشنو كنحتاجو؟ شنو هما لي زونزيم لي بوزوان اللي كنحتاجو؟ لي زونزيم ما مذكورينش في لي كور، ولكن كنحتاجو اون تمبيراتور موديري و ان بي اش نوتر. دونك لي ميكرو اورغانيزم اللي كيديروا هاد العمليه ديال تحويل اس اش يعني لو سوفر سو فورم اورغانيك نحولوه لأون فورم اللي هي مينيرال. هادوك لي ميكرو اورغانيزم المتدخله كيحتاجوا لأون تمبيراتور موديري باش يخدموا و ان بي اش نوتر. اذا نقدر نقول عليهم بلي سو سون دي ميكرو اورغانيزم ميزوفيل، ونقدر نقول عليهم بلي سو سون دي ميكرو اورغانيزم نوتروفيل. نوتروفيل عندها علاقه بي اش نوتر، ميزوفيل عندها علاقه بلا تمبيراتور. بالنسبه لو مود ديال
هاد العمليه ديال لا سولفيدغيزاسيون سيتادير واش هاد لي ميكرو اورغانيزم دون لو سول كيديروا لا سولفيدغيزاسيون ا ليتا ليبر، يعني تيكونوا ليبر ديسبيرسي دون لو سول، ولا تيكونوا اون سامبيوز افيك دوطخ بلانت او لا شنو. بالنسبه لا سولفيدغيزاسيون لي ميكرو اورغانيزم المتدخله تيكونوا ا ليتا ليبر. بالنسبه للامثله ديال لي ميكرو اورغانيزم، دونك عندنا هنايا لي شيميو هيتيروتروف اورغانوتروف، سيتادير لي ميكرو اورغانيزم اللي كيديروا لا سولفيدغيزاسيون سيتادير لا مينيراليزاسيون ديال لو سوفر اورغانيك اون سوفر مينيرال. لو مود تروفيك ديالهم سو سون دي شيميو هيتيروتروف اورغانوتروف، بمعنى لي رياكسيون باش ننتجو باش نعطيوك الطاقه هي سو سون دي رياكسيون دوكسيدوريدكسيون. بالنسبه للكربون هاد لي ميكرو اورغانيزم هيتيروتروف بور لو كربون، سيتادير كيحتاجوا الماده عضويه. وبالنسبه اورغانوتروف كتعني ان لو سورس دي مينيرو سي اون ماتيير اورغانيك. دونك هادشي راه درناه ديجا في الفيديو الاول اللي عنده علاقه مع لي تيب تروفيك ديال لي ميكرو اورغانيزم، وشرحنا فيهم شنو هما لي شيميو وشنو هي هيتيروتروف شنو هي اورغانوتروف اون ديتاي. دونك لي ميكرو اورغانيزم اللي كيديروا هاد العمليه سو سون دي ميكرو اورغانيزم شيميو هيتيروتروف اورغانوتروف سوا ان كونديسيون ايروبي ولا اون انايروبي. هداكشي علاش كتشوفوا هنايا هاد لا سولفيدغيزاسيون كاينه الفوق وكاينه كذلك لتحت. علاش؟ حيت هنا الفوق سو سون دي كونديسيون ديال لايروبي، كاين الوجود ديال الاكسجين، ولكن لتحت ناقص الاكسجين، ما كاينش لي كونديسيون ايروبي. مثال ديال هاد لي ميكرو اورغانيزم بروتوس البسودوموناس الكلوستريديوم. دونك هادشي اللي كاين فيما يتعلق بليتاب نيميرو 1 ديال لا سولفيدغيزاسيون ولا لا مينيراليزاسيون. بالنسبه لا رياكسيون قلنا هي ار اس اش كتحول ليا ل اش 2 اس. من بعد ما غادي غنصايبو لو سولفير ديدروجين. هاد لو سولفير ديدروجين هذا دونك قلنا بلي هاد لو سولفير هيدروجين حتى هو راه مازال لا بلونط ما كتقدرش تاسيميليه، ما كتقدرش تاكلو، وبالتالي خصو يتحول لأون فورم اسيميلابل اللي هي لو سولفات. دونك العمليه اللي كاينه هنايا سي اون اوكسيداسيون سي ليتاب نيميرو 2، وبالتالي العمليه كنقولوا عليها سولفوكسيداسيون، سيتادير سي اون اوكسيداسيون ديال لو سولفور H2S. H2S, il va être oxydé en SO4 2-. Donc, à dire la réaction, c'est la deuxième étape. Donc, comme définition, la sulfoxydation, c'est la transformation de sulfure d'hydrogène en sulfate qui sera assimilé par les plantes. بالنسبه لي بوزوان اي لي زونزيم، دونك هنا كنحتاجو غير اون تمبيراتور موديري. ملي كنقولوا كنحتاجو اون تمبيراتور موديري يعني لي ميكرو اورغانيزم المتدخله في هذه العمليه ce sont des micro-organismes en général اللي هما ميزوفيل، يعني لا تمبيراتور باش يعيشوا كتكون موين موديري. بالنسبه لو مود يعني هاد لي ميكرو اورغانيزم كيفاش قلنا واش اليتا ليبر كيديروا هاد العمليه اليتا ليبر ولا اليتا اون سامبيوز. دونك الجواب هو سو سون دي ميكرو اورغانيزم اللي كيعيشوا اليتا ليبر. بالنسبه للامثله عندنا بزاف الامثله وقسمناهم على دي كلاس على حساب لو تيب تروفيك. دونك عندنا الاول كلاس اللي هما اللي كيديروا زعما هاد العمليه اللي كيديروا التحويل ديال H2S اون SO4 2-. الاولين هما سوا اوتو او هيتيروتروف ايروبي، مثال لي زاركيو بكتيري، بالضبط كرينو اركيوت، بالضبط لا سولفولوبوس. بالنسبه للكلاس رقم 2 لي ميكرو اورغانيزم اللي يقدروا يديروا عاوتاني نفس العمليه اللي هي لا سولفوكسيداسيون سو سون لي ميكرو اورغانيزم فوتو اوتوتروف ليتوتروف. ملي كنقول فوتو يعني لا لوميير هي اللي كتعطي الطاقه، اوتوتروف يعني الكربون اللي كيستعملو سي ان كربون مينيرال، او ليتوتروف سيتادير المصدر ديال المصدر ديال لي زيليكترون سي ان مينيرال، وشكون هو H2S. دونك هاد H2S سي ان source d'électrons، بمعنى سي ان سورس ديليكترون ديال هاد لي ميكرو اورغانيزم باش ينتجوا هما الماده العضويه ديالهم ويعيشوا. مثال لي بكتيري فيرت سولفيريك اي لي بكتيري بوربر سولفيريك، وهادشي درناهم في الفيديوهات السابقه. لي بكتيري فير سولفيريك مثال كلوروبيوم،
ولي بكتيري بور سلفوريك مثال كروماتيوم. وهاد لي ميكرو اورغانيزم كيعيشوا اون ايطا دانايروبي، سيتادير هاد لي ميكرو اورغانيزم كاملين نقدر نلقاهم كيديروا نفس العمليه سواء اون نايروبي او لا اون نانايروبي. وداكشي علاش كتشوفوا عندنا العمليه رقم واحد كطرا اون نايروبي، حيت كاينين دي ميكرو اورغانيزم كيديروا هاد العمليه اون كونديسيون دايروبي، وعندنا عاوتاني رقم جوج اللي كطرا اون نانايروبي. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا الا شفتوا مكتوبه واحد الحاجه هنا لا سيلفوكسيداسيون فوتوليتوتروف، بمعنى هاد لي ميكرو اورغانيزم اللي يلاه درنا، هاد لي ميكرو اورغانيزم اللي يلاه درنا لي فوتو اوتوتروف ليتوتروف كيديروا لا سيلفوكسيداسيون اون انايروبي. هذاك الشيء علاش مكتوبه هنا لا سيلفوكسيداسيون بار لي ميكرو اورغانيزم فيتو اوتوتروف ليتوتروف اللي مكتوبه هنايا. بالنسبه للكلاس رقم 3 اللي هنايا بالحرف بي، دونك كاينين عاوتاني عندنا حتى دي ميكرو اورغانيزم شيميو هيتيروتروف اورغانوتروف. مثال ما كاينش امثله هنا بلو اكزاكت حيت لو روندومون اي فيبل. علاش؟ سيتادير شنو هو لو روندومون اي فيبل؟ يعني راه كيديروا لا سيلفوكسيداسيون ولكن كيديروها بواحد الريتم بطيء جدا، ما عندهمش تاثير قوي. ونقدر نلقى كيلكو باكتيري كيلكو شامبينيون لي زاكتينوميسيت باغ اكزومبل. الكلاس رقم 4 هو هاد الكلاس جد مهم، هما لي شيميو اوتوتروف ليتوتروف. ملي كنقول شيميو اوتوتروف ليتوتروف دونك راه كاين عندنا بليزيور كا، سوا باغ لي باكتيري. ملي كنقولش بعدا شيميو اوتوتروف ليتوتروف سيتادير شيميو لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون ملي كيعطيو لا تي بي، اوتو سيتادير سورس دو كربون سي ان مينيرال، او ليتوتروف سيتادير سورس ديليكترون سي ان مينيرال. امثله كاين لي ميكرو اورغانيزم برقم واحد اللي هما اسيدوفيل. اسيدوفيل سيتادير البي اش اوبتيموم بور لا كرواسونس سي ان بي اش اسيد اللي هو 3. وهاد لي ميكرو اورغانيزم كيعيشوا اون نايروبي ستريكت، مثال تيوباسيلوس تيوكسيدانس. كاين عاوتاني مثال تاني اللي هما لي نوتروفيل، سيتادير لي نوتروفيل كما قلنا قبل لي نوتروفيل هما لي ميكرو اورغانيزم او لو بي اش اوبتيموم بور لا كرواسونس هو 7. هاد نوتروفيل فيها جوج، كاينين اللي كيعيشوا اون انايروبي ستريكت وكاين اللي كيعيشوا اون انايروبي. اللي كيعيشوا اون انايروبي ستريكت ne supportent pas le pH inférieur à 5، مثال تيوباسيلوس سيوباروس. الوغ اللي كيعيشوا اللي هما اون انايروبي et ne supportent le pH faible à 15، مثال تيوباسيلوس دينيتريفيكانس. هاد لي ميكرو اورغانيزم كنقولوا بلي عندهم اون ريسبيراسيون نيترات، سيتادير هاد لي ميكرو اورغانيزم راه كيعاونوا لك بالضبط تيوباسيلوس دينيتريفيكانس، كيعاونوا كيدخلوا في لو سيكل دو سوفر وكيدخلوا حتى في لو سيكل دازوت اللي غنشوفوه ان شاء الله من بعد. دونك هذا خصكم تردوا مع البال. دونك بالنسبه لهنايا الا جيتو قريتو هنا كاينه لا سيلفوكسيداسيون شيميو ليتوتروف اون كونديسيون ايروبي. هاد العمليه شكون اللي كيديرها؟ كيديروها هادو اللي درنا دابا تيوباسيلوس تيوباروس او تيوباسيلوس تيوكسيدانس. هذاك الشيء علاش كاين هنايا شيميو ليتوتروف، حيت هادو كاملين سوسون دي شيميو اوتوتروف ليتوتروف، ولكن اللي خصكم تخرجوه هنا من الحساب هما هادو. سيتادير هنايا منين تشوفوا شيميو هيتيروتروف ليتوتروف راه ماشي كاملين، غير تيوباسيلوس تيوكسيدانس و تيوباسيلوس تيوباريس حيت هما اللي كيديروا الخدمه اون نايروبي. الوغ تيوباسيلوس دينيتريفيكانس هاد الثالث هذا كيدير الخدمه اون انايروبي. فوالا كنتمنى لكم تفهموا. دابا الى هبطنا لي كونسيكونس، شنو هما لي كونسيكونس ديال هاد لا سولفوكسيداسيون؟ اول حاجه هي لاسيديفيكاسيون دو ميليو لي على لاسيد سولفوريك، سيتادير هاد SO4 دو موان اللي كنصايبو كيتلاقى مع H2 وكيعطينا ان اسيد H2 SO4. وهاد لاسيد كيقدر الا كان في الميليو يطلع ليا لاسيديتي ديال لو ميليو. هاد الحاله هادي عندها واحد الاهميه زوينه، علاش؟ يعني كنقدر نستعملها عندها ان يوزاج،
c'est la neutralisation du milieu basique. C'est-à-dire إلا كان عندك un milieu basique كنقدر نرجعو neutre. كيفاش غندير نرجعو neutre؟ غنلوح ليه H2S وغنلوح ليه دي ميكرو اورغانيزم اللي كيديروا لا سلفوكسيداسيون، وبالتالي on va avoir la création ديال H2SO4 وبالتالي الميليو ما يبقاش بازيك غيولي نوتر، يعني البي اش ديال الميليو غتهبط شويه vers la neutralisation. Les conséquences التاليين هما la solubilité du phosphate très calcique. Le phosphate, c'est un phosphate très calcique où la plante est incapable de l'assimiler. يعني la plante ما تقدرش تاكل هذا الفوسفات هذا. خاصو يتحول en phosphate soit monocalcique soit en phosphate اللي هو inorganique à l'état libre تيكون غير بوحدو. دونك هاد العمليه ديال لا سلفوكسيداسيون هي كتعاون في هاد لا سوليبيليزاسيون ديال لو فوسفات. غندوزو لاخر مرحله واللي هي لا سلفاتوريدكسيون. لا سلفاتوريدكسيون دونك كيكون عندك هنايا هذا هو لو سلفات، هذا هو لو سلفات. هاد لو سلفات دونك كيف ما قلنا c'est une forme assimilée qui doit être assimilée par la plante pour produire de la matière organique. Donc soit غتكون l'assimilation en aérobie soit l'assimilation en anaérobie، بمعنى ان كاينين دي بلانت اللي غياسيميليو الفوسفات dans les conditions aérobie، ولكن شكون اللي غياسيميلي dans les conditions anaérobie هما les micro-organismes. دونك إلا كان عندك ان اكسي ديال لو سلفات، إلا كان عندك ان اكسي ديال لو سلفات يعني لا بلانت مثلا لي زورغانيزم اون جينيرال اختاروا وخداو لو سلفات اللي بغاو، و دونك بقات عندك واحد الكميه شيطه غطرى ليها لا ريدكسيون. هاد الكميه غطرى ليها لا ريدكسيون وغتحول لو سلفور ديهيدروجين. ماشي ديما غتحول لو سلفور ديهيدروجين، غنشوفوا واش كاينه اون كا اكسيبسيونيل. دونك وصلنا للعمليه رقم 3 اللي هي لا سلفاتوريدكسيون. سي لا ريدكسيون ديال لو سلفات. نورمالمون SO4 2-, elle doit être réduite soit en H2S او لا غادي يتحول لان نيون دو سوفر. غنشوفوا كيفاش. دونك هنا عندنا لا سلفاتوريدكسيون عندنا دو كا. دونك قسمت هادشي كله على جوج، حيت لا سلفاتوريدكسيون فيها جوج حالات. دونك هذه هي الحاله رقم، دونك هذه هي الحاله رقم جوج وهذه هي الحاله رقم واحد. دونك ها رقم واحد ها رقم جوج. يلا نقراو. والتذكير ان هاد H2S c'est une forme non assimilable par les plantes. من لا بلانت ما تقدرش اسيميليه، ولكن لو سوفر اللي هو c'est un ion de sulfure تقدر لا بلانت اسيميلي حتى هو. هذا il est assimilable، هذا non assimilable. وبالتالي لا ريدكسيون فيها جوج ديال التعاريف. تقدر تكون اون ريدكسيون اسيميلاتيف، تقدر تكون ان ريدكسيون ديسيميلاتيف. لا ريدكسيون اسيميلاتيف يعني on va c'est le cas numéro 1 on va produire l'ion de sulfure, ion sulfure. Donc l'ion sulfure غادي يتاسيميلا par les plantes. Alors la réduction dissimilative c'est la transformation de sulfate en sulfure qui sera perdu. يعني غنضيعوه حيت لا بلانت ما كتقدرش تاسيميليه. دابا ندوزو لي كونديسيون et les besoins pour chaque cas. بالنسبه لا سلفاتوريدكسيون اسيميلاتيف تنحتاجو لا ماتيير اورغانيك وتنحتاجو اون اكتيفاسيون ديال لو سلفات. راح نشرحو كيفاش. دونك كنحتاجو هنا جوج الحوايج، كنحتاجو لا ماتيير اورغانيك وكنحتاجو لاكتيفاسيون دو سلفات. بالنسبه لي ميكرو اورغانيزم عفوا كيديروا هاد العمليه اون نيطا ليبر. دونك عندنا الامثله ديال لي ميكرو اورغانيزم ce sont des chimio-hétérotrophes organotrophes anaérobies. Chimio, c'est-à-dire les réactions d'oxydoréduction هما اللي كيعطيو l'énergie. Hétérotrophe يعني la source ديال الكربون c'est la matière organique. Organotrophe la source ديال les électrons
سي لا ماتيير اورغانيك، داكشي اللي مكتوب هنايا. الوغ هنا لو سولفات شنو هو الدور ديالو؟ غنشوفو من بعد بلي لو سولفات سي ان اكسبتور دي زيليكترون. غنشرح لكم في لا رياكسيون باش تفهموا. دونك في لا رياكسيون كتكون عندك لا ماتيير اورغانيك اللي هي المصدر ديال الكربون ومصدر ديال لي زيليكترون، وكيكون عندك لو سولفات اللي هو سي ان اكسبتور ديال لي زيليكترون. هادشي كيطرا ليه التحول، وكنعطيوك هنا غنعطيوك في هاد الحالة ليون سولفور بلس اوتر شوز. حنا كيهمنا غير ليون سولفور كي سورا اسيميلي باغ لي بلانت. دونك لا ماتيير اورغانيك هي اللي عطاتنا لي زيليكترون، هي اللي عطاتنا لي الكربون. دونك لي ميكرو اورغانيزم اللي كيديروا هاد العمليه امثله ديال ديسيلفوبريو ديسيلفوتو ماكولوم، هادو سو سون دي ميكرو اورغانيزم شيميو هيتروتروف اورغانوتروف. سيتادير لا ماتيير اورغانيك هي اللي عطاتهم الكربون عطاتهم لي زيليكترون. الوغ المستقبل ديال لي زيليكترون هو اس او 4 2 موان، وبما ان المستقبل ديال لي زيليكترون هو اس او 4 2 موان، دونك il s'agit d'une respiration سولفات. هادشي درناه في الفيديوهات السابقه، قلنا بلي الا كان لو سوفر هو مستقبل ديال لي زيليكترون في لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون اللي كيطراو من بعد لو سيكل دو كريبس اكسيتيرا، دونك كتسمى لا ريسبيراسيون عند هاد لي ميكرو اورغانيزم كتسمى لا ريسبيراسيون سولفات. وداكشي اللي مكتوب عاوتاني هنايا فاش قلنا لا ريسبيراسيون نيترات. لا ريسبيراسيون نيترات سيتادير لو نيترات هو لاكسبتور فينال ديال لي زيليكترون. هادشي درناه في الفيديوهات السابقه ملي تكلمنا على لي تيب دي ريسبيراسيون، تكلمنا على لي تيب تروفيك. دونك فوالا بالنسبه لا رياكسيون نيميرو 2 اللي كتحتاج اون اكتيفاسيون. بمعنى اش؟ بمعنى هاد اس او 4 2 موان كيخاصو يتاكتيفا اون ا بي سي، لا بي سي خصو يتاكتيفا اون بي ا بي سي. عاد هاد لا موليكول هي اللي غتعطينا لو سوفر اللي بغينا. داكشي اللي مكتوب هنايا لو سولفات nécessite une activation en APC. شنو هي APC؟ هي فوسفو ادينوزين فوسفوسولفات او فوسفو عفوا on adénosine phosphosulfate puis adénosine phosphosulfate puis on PAPC c'est-à-dire phosphoadénosine phosphosulfate. les enzymes اللي كنحتاج هنا هي la TP sulfurylase, la PC réductase et le sulfate réductase. لا تي بي سلفوريلاز هي اللي كتاكتيفي ليا اس او 4 2 موان اون ا بي سي. ا بي سي ريدكتاز هي اللي كتحول ليا ا بي سي لبي ا بي سي، و سلفات ريدكتاز هي اللي كتحول ليا بي ا بي سي لو سوفر اللي هو سو فورم ديون. ندوزو دابا لا رياكسيون دي سيميلاتيف. هنا لي كونديسيون ما كنحتاجوش لا ماتيير اورغانيك، ولكن كنحتاجو اون اكتيفاسيون عاوتاني اون APC فقط. دونك هاد لي رياكسيون اللي هما دي سيميلاتيف لي ميكرو اورغانيزم تيكونوا اليتا ليبر، ولكن تيكونوا شيميو اوتوتروف ليتوتروف. بمعنى اش؟ بمعنى ان لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون هما اللي كيعطيونا لينيرجي. اوتوتروف بمعنى ان لو سورس دو كربون سي ان مينيرال، و ليتوتروف سيتادير لو سورس ديال لي زيليكترون سي ان مينيرال. شكون هو؟ هو الهيدروجين، هو H2. H2 هو لو سورس ديال لي زيليكترون، ولكن لو سولفات هو لاكسبتور فينال ديال لي زيليكترون. ودونك غنتكلموا على ريسبيراسيون سولفات. اكزامبل هي سولفولوبوس. بمعنى عندك هنايا H2 تتكون عندك الكربون مثلا سو فورم مينيرال، كتكون عندك SO4 2 موان كوم اكسبتور فينال دي زيليكترون باش نعطيوك H2S. هاد H2S سي اون فورم اللي هي ديسيميلاتيف، ما كتقدرش لا بلونت تاكلها. كنقدر عاوتاني نحصل على نفس العمليه الا خديت SO4 2 موان و اكتيفيتو الAPC، و APC ديريكتومون تيعطينا H2S. دونك نفس العمليه.
بالنسبة لي كونديسيون غنساليو بلي كونسيكونس عفوا. لي كونسيكونس ديال لا سولفاتوريدكسيون هي l'alcalinisation. سيتادير شنو هي l'alcalinisation؟ هي غنطلعو البي اش ديال لو سول. غنطلعو البي اش ديال لو سول. سيتادير هاد ليون اللي كيتصايبو الا كان عندك ليون ديال لو سوفر تصايب ليك كيلصق مع Na et Ca الكالسيوم اي لو صوديوم. وإلا كان حاضر الماء هاد ان ا كتلصق مع او اش و سي ا والكالسيوم كيلصق مع او اش. دونك هادو سوسون تيتكرياو ليا سوسون دي باز تيتكرياو ليا دي باز اللي هما المسؤولين على لوغمونطاسيون دو بي اش دو ميليو. ما ننساش باش نقول بلي لا سولفاتوريدكسيون كتكون بيغمون دون لي كونديسيون دانايروبي. دونك كاين غير لانايروبي فقط لانايروبي. دونك هكا غنكون ساليت لو سيكل دو سوفر. كنتمنى نكون فهمتو. حاول نجمع لكم ماكسيموم كاع لي فورماسيون باش يكونوا هكا مقادين. الا كان شي سؤال خليوه ليا. شكرا على المتابعه. نتلاقاو في لو سيكل دازوت.